حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شوفوا بقى الغدا بتاع النهارده. يبقى انا هطبخ ايه؟ خمنوا بقى لغايه لما اروح افرم الحاجات دي كلها في كبه او في مكنه، اي حاجه عندك، عشان ما اطولش عليكم الفيديو وارجع لكم تاني. هنا بقى هنروح جايبين حته بصله، عاملينها ايه؟ بحبه كده، ونسيبها تتعمل زي ايه؟ الصياديه. انا بعد ما فرمت الجمبري وفرمت ايه؟ البقدونس، بس لسه هحطه عليه الاضافات، بس اولع على ايه؟ الحلل دي الاول. هنا برضه عشان في الانجاز هنحط ايه؟ حله فيها ايه؟ حته بصله، حته توم، نسيبها كده لغايه اما تحمر شويه ونعمل الطماطم اهو. هنحط بقى الطماطم، شويه ملح، شويه فلفل، حبه كمون، ونغطي بقى عليها لغايه لما تستوي. هنا بقى البصله اهي بدات تتحمر، هنحط عليها ايه؟ ميه سخنه، شويه ملح، شويه فلفل، ونسيبها لغايه اما الميه تغلي كده. تعالوا بقى نعمل ايه؟ الكوبيبه. كوبيبه بقى الدمياط على اقصى. بصوا بقى يا جماعه، دي الخلطه اهي لازم تتعمل كده في طبق بلاستيك اهو كبير. طبعا هي ده بينزل ايه؟ ميه البقدونس مطرح ايه؟ الخلطه، لان انا بعملها بالمكن. حطيت عليها ملح، فلفل، كمون، ده نعناعهم، عشان بس ايه؟ ما اطولش عليكم الفيديو. حته تومه كده مفرومه، وايه؟ حته بصله كمان اهي. ماشي. بصوا بقى هنحط شويه ايه؟ دقيق رز اهو، على حسب ايه ما العجينه بقى تاخد معانا. شوفوا بقى يا جماعه، هناخد حته كده نعملها كوره كده اهي، والميه بتغلي اهي. دي الكوبيبه بقى، انتوا بتعملوها كده ولا ايه؟ اهي نروح حاطينها كده. بصوا بقى يا جماعه، ده بقى الكفته اهي، نصبحها كده اهو اهو، نحطها كده بس. بعد بقى ما تطلع هنحطها في الصلصه. الجمبري لما طلع تحفه ازاي. الباقي دوت بقى هسيبه لهم ايه؟ ياكلوه كده مقلي. والكبيبه اهي طلعت، في ناس بتحبها مسلوقه وفي ناس بتقليها، زي بقى ايه ما انتوا ايه عايزين. هنا بقى الصلصه خلصت، هروح نازله بالايه؟ جمبري بس كده. اما نغرف بقى هنشوف بقى. اخد كام من 10 على الاكله الحلوه دي كده؟ قول لي ايه رايك؟ قول لي ايه رايك؟ دي طبعا الاكله الدمياطي، اخذنا كلنا بنعملها كده. انا بقى بصوا بقى الجمبري بقى التحفه ده، وتحط كده على الرز كده اهو. روحي بقى انتي واكله الرز ده. انا بصوا بقى دمياط كلها معزومه عندي النهارده. اكله هنيه تكفي 100. دمياط كلها عندي النهارده يا جماعه. تعالوا بقى انتوا قيموا بنفسكم، مش بالصور. قيموا انتوا بقى كلهم وقولوا لي ايه رايكم. لا والله، لا والله تسلم ايدي. لا حلو جدا. دقتني يا حدا؟ قولي ايه رايك بامانه، بامانه. حاول. تحفه يا جماعه. بصوا بقى، دي الاكله الدمياطي اللي كلنا بنعملها، والكبيبه الدمياطي اهي. قولوا لي بقى ايه رايكم، واخد كام من 10 في الحته دي. ويلا تعالوا كلوا معانا، يلا يلا. الف هنا عليكم اهل دمياط بلدي. باي باي.